سمي مسطحات مائية أصغر من النهر. سمي مسطحات مائية أصغر من النهر. شنو ذني المسطحات المائية؟ بحيرة. البحيرة. ونعم، أقوى احتمال، هذا كله من الحلويات. أكيد. بشائر، يلا قولي لي، نجي وياكم؟ okay. لو هم نسألهم. لا ويانا. وياكم، يلا تفضلي ست بشائر. وأخ محمد أهلا، وأخ يسر، يسر، أنت شو تقول؟ سمي لي سمي لي مسطح مائي أصغر من النهر. بركة. البركة، بركة الماء. بركة الماء. البركة، نعم، وهو ثالث احتمال. وطيبة. مستنقع. المستنقع، نعم، برافو. زهير. نهير. نهير؟ نهير، نهر صغير يعني. خلينا نسمي نهير. نهير خطأ، ما أجى النهير، لربما إلى غير تسمية. إذا نرجع مرة ثانية واسمعوا السؤال كلكم. سمي مسطحات مائية أصغر من النهر.